إذا المرء أعيته المروءة ناشئا فمطلبها كهلا عليه ثقيل. إذا ما استحل الدهر ظلمي فإنني جدير بألا أجعل الدهر في حلي. أقول وقد ضاقت بأحزانها نفسي، لئن بعت يا مولاي ودي بالوكسي. لقد بيع بعض الأنبياء عليهم صلاة إله الناس بالثمن البخسي. أكرم بولادة ذخرا لمدخر، لو فرقت بين بيطار وعطار. قالوا أبو عامر أضحى يلم بها، قلت الفراشة قد تدنو من النار. عيرتمونا بأن قد صار يخلفنا في من نحب، وما في ذاك من عار. أكل شهي أصبنا من أطايبه بعضا، وبعضا صفحنا عنه للفاري. إلهي اكفني من كل سوء وحادث، وكن من خطوب النازلات مجيري. ونور بنور منك ظلمة غفلتي، وكن عدتي في شدتي ونصيري. أليس عجيبا بأن الفتى يصاب ببعض الذي في يديه، فمن بين باك له موجع وبين معز غاد إليه. ويسلبه الشيب شرخ الشباب فليس يعزيه خلق عليه. أليس قريبا كل ما هو آتي، فما لي وللشك والشبهات. أنافس في طيب الطعام وكله، سواء إذا ما جاوز اللهوات. وأسعى لما فوق الكفاف، وكلما ترفعت فيه ازددت في الحسرات. وأطمع في المحيا وعيشي، إنما مسالكه موصولة بمماتي. وللموت داع مسمع، غير أنني أرى الناس عن داعيه في غفلاتي. فلله عقلي، إن عقلي لناقص، ولو تم عقلي لاغتنمت حياتي. هبت لي عفتي وأبى بلائي، وأخذي الحمد بالثمن الربيح. وإعطائي على المكروه مالي، وضربي هامة بطل المشيح. بذي شطب كلون الملح صاف، ونفس ما تقر على القبيح. وقولي كلما جشأت وجاشت، مكانك تحمدي أو تستريحي. لأدفع عن مآثر صالحات،
وأحمي بعده عن عرض صحيحي، وهين المال فيما بين قومي، وأدفع عنهم سنن المنيح. أبت لي أن أقضي في فعالي وأن أقضي على أمر قبيح، فإما رحت بالشرف المعلى وإما رحت بالموت المريح. آمنت بالله وأيقنت، والله حسبي حيثما كنت. كم من أخ لي خانني وده، ولا تبدلت ولا خنت. الحمد لله على صنعه، إني إذا عز أخي هنت. ما أعجب الدنيا وتصريفها، كم لونتني فتلونت. للبين يوم أنا رهن به، لو قد دنا يومي لقد بنت. ما أنا إلا خائض في منن، قبحتها طورا وحسنت. يا عجبا مني وما اخترت من شكي، على ما قد تيقنت. والدهر لا تفنى أعجيبه، إن أنا للدهر تفطنت. إن تكن فارسا فكن كعلي، أو تكن شاعرا فكن كابن هاني. إن من يدعي بما ليس فيه، كذبته شواهد الامتحان. أي خطياتي أبكي دما، وهي كثير كنجوم السماء. قد طمست عقلي فما أهتدي، وأورثت عين فؤادي العمى. إنا لله لقد حل بي خطب، غدا صبحي به مظلما. أي شيء في العيد أهدي إليك يا ملاكي، وكل شيء لديك. أسوارا أم دملجا من نضار، لا أحب القيود في معصميك. أم خمورا وليس في الأرض خمر، كالذي تسكبين من لحظيك. أم ورودا والورد أجمله عندي، الذي قد نشقت من خديك. أم عقيقا كمهجتي أتلظى، والعقيق الثمين في شفتيك. ليس عندي شيء أعز من الروح، وروحي مرهونة في يديك. جزيتني عن تمادي الوصل هجرانا، وعن تمادي الأسى والشوق سلوانا. بالله هل كان قتلي في الهوى خطأ، أم جئته عامدا ظلما وعدوانا. عهدي كعهدك، ما الدنيا تغيره، وإن تغير منك العهد ألوانا. ما صح ودي إلا اعتل ودك لي، ولا أطعتك إلا زدت عصيانا. يا ألين الناس أعطافا، وأفتنهم لحظا، وأعطر أنفاسا وأردانا. حسنت خلقا فأحسن، لا تسوء خلقا. ما خير ذي الحسن إن لم يولي إحسانا. سأعطيك الرضا وأموت غما،
وأسكت لا أغمك بالعتاب. عهدتك مرة تنوين وصلي، وأنت اليوم تهوين اجتنابي. وغيرك الزمان وكل شيء يصير إلى التغير والذهاب. فإن كان الصواب لديك هجري، فعماك الإله عن الصواب. سألتها قبلة ففزت بها بعد امتناع وشدة التعب. فقلت بالله يا معذبتي جودي بأخرى أقضي بها أربي. فابتسمت ثم أرسلت مثلا يعرفه العجم ليس بالكذب. لا تعطين الصبي واحدة ليطلب أخرى بأعنف الطلب. تقول بثينة لما رأت فنونا من الشعر الأحمر: كبرت جميل وأودى الشباب. فقلت بثينة: ألا فاقصري. أتنسينا أيامنا باللوى وأيامنا بذوي الأجفر؟ أما كنت أبصرتني مرة ليالي نحن بذي جهور؟ ليالي أنتم لنا جيرة، ألا تذكرين؟ بلى فاذكري. وإذا أنا أغيد غض الشباب أجر الرداء مع المئزر. وإذ لمتي كجناح الغراب ترجل بالمسك والعنبر. فغير ذلك ما تعلمين تغير ذا الزمن المنكر. وأنت كلؤلؤة المرزبان بماء شبابك لم تعصري. قريبان مربعنا واحد، فكيف كبرت ولم تكبري؟ يا روض جيرانكم الباكر، فالقلب لا لاه ولا صابر. قالت: ألا لا تلجن دارنا، إن أبانا رجل غائر. أما رأيت الباب من دوننا؟ قلت: فإني واثب ظافر. قلت: فإني طالب غرة منه وسيفي صارم باتر. قالت: فإن القصر من دوننا. قلت: فإني فوقه ظاهر. قالت: فحولي إخوة سبعة. قلت: فإني غالب قاهر. قالت: فليث رابض بيننا. قلت: فإني أسد عاقر. قالت: فهذا البحر ما بيننا. قلت: فإني سابح ماهر. قالت: أليس الله من فوقنا؟ قلت: بلى وهو لنا غافر. قالت: فأما كنت أعييتنا فأتي إذا ما هجع السامر. واسقط علينا كسقوط الندى ليلة لا ناهم ولا زاجر. قالوا: الزمان غدا قصيرا، هل مضت بركاته أو زادت الآلام؟ ما ذاك إلا أنه قد فر من خوف وقد جارت به الأحكام. قالوا لي: اصبر لفادح الأحزان، فالحزن وما يسر كل فاني. فارقب فرجا، فقلت إني أخشى يأتي الفرج إلي فلا يلقاني.
يا ربي إن عظم ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن الذي يدعو ويرجو المجرم؟ أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم؟ ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك، ثم إني مسلم. يقولون أبق المال واجمعه ممسكا، فعز الفتى في أن يجم ثراؤه. فقلت كلانا لا محالة هالك، فأهون عندي من فنائي فناؤه. وإن بقاء المال بعدي نافع لمن كان بعدي في الزمان بقاؤه. ثراء الفتى من دون إنفاقه له فساد، وإنفاق الثراء نماؤه. فأنفق فإن العين يركض ماؤها فيأسن، والمنزوح يعذب ماؤه.